أجسامها متسعة. الله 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 سلام طيب. أبوابها مرتفعة، أقسامها متسعة، أحببتها من قلبي لأن أهلا هلا بزوارنا، يا مرحبا بالحاضرين. الحبيبة من منزلي قريبة، أبوابها مرتفعة. ديري وصال، ديري كيف. الله يبارك، الله يبارك، ان شاء الله تنجحوا، ان شاء الله، ان شاء الله تنجحوا كاع. وصال. بسم الله وما شاء الله. كي راكم البنات؟ نتمنى قاع تكونوا لاباس وبخير وفي صحة جيدة. راني متحمسة، راني فرحانة وبغيت نشارك معاكم الفرحة تاعي. الحمد لله ولدي اليوم دخل التحضيري، وشوفوا ما شاء الله المدرسة كيفاش استقبلوهم المعلمين، استقبلوهم استقبال المشاهير اللهم بارك. والمعلمه en personne كانت تصور فيهم وداروا لهم هذاك الجو، عطاوهم تقسيمات، توزيعات. هذوك التوزيعات فيهم ال maïs، ال jus، واحد القفيفه هكا صغيرة فيها الحلوى، الكوكا والدراجي. زعما الاولاد فرحوا بالبزاف، داروا لهم اجمل حفلة استقبال، الغنى تاع الاطفال، داروا لهم هذوك الديكورات. زعما انا عجبني الحال، نقول ونعاود الله يبارك وربي يوفق وليداتكم كاع اللي دخلوا ان شاء الله للتحضيري، ربي يبارك لهم ومشوار دراسي ممتاز وموفق باذن الله. سلام طيب أبدية، وتعالوا نسوي الحب سوية. الله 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 سلام طير أبدية، وتعالوا نسوي الحب. يا اولياء التلاميذ اللي وليداتهم دخلوا اليوم التحضيري، نقول لكم يا ربي ينجحهم والف مبروك، وان شاء الله عقوبه للباك، ان شاء الله نفرحوا بهم كيما هاد الفرحة، وان شاء الله يا ربي نشوفوا وليداتنا في اعلى المراتب. اللي دخلت وليداتكم اليوم للتحضيري كتبوا لي في التعليقات est-ce que تاني المدرسة تاع ولادكم استقبلوهم كيما هاك. ومن هذا المنبر ألف شكر لكاع المدارس اللي يقوموا بالواجب مع أولادنا، وربي يوفقهم. وتهلوا لي في رواحكم حبيباتي الغاليات، والسلام.